الحمد لله. بسم الله الواحد الذي نعبده جميعا وهو عبد وحق وخير ومحبة وسلام باسم الشعب الابتهال الخالدة التي نلهب بها دائما ونغسل من حروفها أيقونة فوق سطور أحكامنا التي تصدر باسم الشعب حتى تكتسب هويتها. نحن نعد الجمعية العامة للمحكمة الدستورية العليا في مناسبة أداء اليمين الدستورية للسيد رئيس الجمهورية، وهي مناسبة فريدة لم يوجد لها مثيل في تاريخ المحكمة من قبل، بل إن شئنا الدقة ليس هناك شبيها بها في تاريخ مصر كلها من قبل. هذه مناسبة غالية عزيزة إلهية التدبير سخت بها المقادير وصاغتها عزيمة متقدة لشعب حسبناه غافيا أو غافلا، فاتقدت عزيمته بالثورة على الظلم وعلى الظالمين والطغاة والباغين والفاسدين. هذه مناسبة غالية عزيزة، مناسبة عيد ميلاد أو يوم ميلاد الجمهورية الثانية، وهي ذات المناسبة التي نحتفل فيها بانتخاب أول رئيس مصري للجمهورية فرضتها الإرادة الشعبية لجموع المواطنين. ثم إنها كذلك مناسبة عزيزة غالية التي نحمي فيها الشرعية الدستورية ونعلي فيها سيادة القانون. وإذا كانت المحكمة الدستورية العليا تغمرها اليوم مشاعر السعادة والزهو والرضا بإسهامها في إعلاء هذه الشرعية الدستورية، فإنها تعلمت وتعلم قضاتها أنه ليس بالدساتير وحدها تحيا الشعوب، ولكنها تعيش وتبقى وتقوى ويستقيم عودها ويشتد بنيانها بقضاء دستوري شامخ وراسخ ومستقل. فالنصوص كانت مثالية في كل الدساتير وتكون كذلك، ولكنها حين تختل أو تهدر أو تنتهك ويعصف بها الحكام وأعوانهم وقتها، فإن المحكمة الدستورية والقضاء الدستوري هو الذي يحيي موات هذه النصوص أو وهنها أو ضعفها ويبعث فيها الحياة من جديد. سيد الرئيس، أهلا بك، أهلا بكم في داركم بيت الشعب، هذه المؤسسة القضائية الرفيعة، المحكمة الدستورية العليا، موئل الحقوق وملاذ الحريات. إننا نحسب لك أنك حفظتم قدرها ومكانها ومكانتها
وقد ضربت بذلك المثل في أنكم تحفلون بإعلاء الشرعية الدستورية وتحترمون الشرعية الدستورية وسيادة القانون. إننا نرجو لك التوفيق، ونرجو أن تظل على عهدك حافظا للشرعية الدستورية معلنا لسيادة القانون. وفقكم الله وشكرا. الآن شرفني أن أقدم السيد المستشار فاروق سلطان رئيس المحكمة الدستورية العليا. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد رئيس الجمهورية، السادة الزملاء أعضاء الجمعية العامة للمحكمة الدستورية العليا وأعضاء هيئة المفوضين، هذا يوم مشهود من تاريخ مصر، ذلك الذي سطر فيه شعبنا العظيم الصابر الثائر بدمائه ونضاله وصلابته صفحة من صفحات المجد والكرامة والعزة والفخار. فاليوم تستقبل المحكمة الدستورية العليا هذه القلعة الشامخة من قلاع الحرية والديمقراطية والعدالة، حصن الأمة المنيع في مواجهة البغي والظلم واستلاب الحقوق. تستقبل أول رئيس منتخب لجمهورية مصر العربية بإرادة شعبية ديمقراطية أثمرتها انتخابات حرة نزيهة حسم نتائجها قول فصل لجموع المواطنين. نرحب بكم ونعتز بحضوركم إلى هذه المؤسسة الدستورية العريقة التي نثق أنكم تشاطرون شعب مصر تقديركم لها واعتزازكم بدورها في حماية الشرعية الدستورية وإعلاء سيادة القانون على رؤوس كل العباد. إن وجودكم سيادة الرئيس اليوم في مقر المحكمة الدستورية العليا هو التجسيد الحي الحقيقي لإعلاء الشرعية الدستورية، ترفعون بها راية الدستور فوق كل الهامات، وتطيلون قامة القانون فوق جميع الرقاب. في يوم الأحد الموافق 4 من شهر شعبان عام 1433 هجرية، 24 من يونيو 2012 ميلادية، أعلنت لجنة الانتخابات الرئاسية عن فوزكم بمنصب رئيس جمهورية مصر العربية في الانتخابات التي جرت يومي 16 و17 من يونيو سنة 2012. والجمعية العامة للمحكمة الدستورية العليا التي أشرف برئاستها إذ تتقدم لسيادتكم بأصدق التهنئة بالثقة الغالية التي أولاها إياكم شعب مصر العظيم. نتوجه إلى المولى القدير أن يوفقكم في مهمتكم الصعبة ويسدد على طريق الخير خطاكم من أجل مصر وطنا وشعبا. وإعمالا لنص الفقرة 3 من المادة 30 من الإعلان الدستوري الصادر في 17/6/2012، أدعو سيادتكم للتفضل بأداء اليمين الدستورية.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة، وأن أحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه. بعد هذا القسم أتوجه بالتحية من القلب إلى شعب مصر، أتوجه بالتحية الواجبة إلى الجمعية العمومية للمحكمة الدستورية برئيسها وأعضائها جميعا. هذا الصرح، هذه المؤسسة التي نحرص جميعا شعبا وسلطة تنفيذية وتشريعية، نحرص هكذا يجب، وأحرص على أن تبقى هذه المؤسسة مستقلة قوية فاعلة لا يشوبها شائبة ولا يؤثر عليها مؤثر، فهي مؤسسة حرة على أرض حرة مع شعب حر. ننطلق جميعا اليوم المؤسسة المحكمة الدستورية والقضاء المصري كله، وكذلك السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية، تنطلق هذه السلطات الثلاث والمحكمة الدستورية مكون أساسي ومحوري وجوهري من هذه المؤسسات ضمن السلطة القضائية. أقول ننطلق إلى غد أفضل، إلى مصر الجديدة، إلى الجمهورية الثانية. اليوم أسس الشعب المصري لحياة جديدة، لحرية تامة، لديمقراطية حقيقية، لإعلاء لمفهوم المؤسسية والاستقرار. أحترم وأقدر، وأريد أن أقول بالنص أحترم وهذا واجب، السلطة القضائية والسلطة التشريعية، وأقوم بدوري لضمان استقلال هذه السلطات، لضمان استقلال هاتين السلطتين عن بعضهما وعن السلطة التنفيذية. أحترم المحكمة الدستورية وأحكامها، والقضاء وأحكامه ومؤسساته جميعا، وهذا ما سنسعى إليه جميعا في المستقبل. والحمد لله أن لدينا هذه المؤسسات، والحمد لله أن هذه المؤسسات بها رجال مخلصون لوطنهم، حريصون على تحقيق مصلحته، يعرفون ويفهمون معنى احترام الدستور والقانون والأحكام. مصر اليوم وأمام هذه الهيئة الموقرة، مصر اليوم دولة مدنية وطنية دستورية حديثة. هكذا تولد هذه الدولة اليوم، دولة قوية، دولة قوية بشعبها، بتاريخها،
بمعتقدات أبنائها، بمؤسساتها، وفي القلب من ذلك المحكمة الدستورية. أحييكم جميعا وأشكركم وأتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل.